السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ انا كلشي مزيان، الصحة بخير. معكم خوكم شفيق. المهم اليوم ان شاء الله النصائح اللي غنعطيكم اليوم ان شاء الله نهضر لكم على حساب ال bougie وشنو ممكن يقدر يدير لك ال bougie في الموتور ديالك، بعض المعلومات اللي خصك تعرفها على ال bougie، حيت ال bougie راه يقدر يدير لك بزاف ديال المشاكل. راه كاين بعض الاخوان شي حوايج اللي ما كيعرفوهمش، ولكن راه يقدر يدير لك بزاف ديال المشاكل. واليوم ان شاء الله غادي نعطيكم بزاف ديال المشاكل اللي يقدر يديرها البوجي. وفي نفس الوقت هاد الفيديوهات كنديرهم. واحد الاخ هو نفس القضيه، جا عندي، قال لي الموتور كيقطع بزاف، بغيت نصايب ليه البوجي، نمشي نشوف ليه البوجي، نقلب البوجي. قال لي لا، راه بدلت البوجي جديد، ولكن هو ديك البوجي هو اللي فيه المشكل بالضبط. وغنعطيكم هذا المشكل اللي كان عند السيد ونشرح لكم بزاف الحويجات على البوجي. المهم هذا الاخ هذا ديالنا اللي جا عندي، شنو الغلط اللي دار واخا بدل البوجي؟ شنو دار؟ المهم البوجي ديالنا راه هو هذا. الا شفتو مزيان هنا راه كاين واحد الفرق في الراس ديال البوجي، كاينه واحد اتساع بين الفوق والتحت. دابا البوجي اللي كيكون normal راه هو هذا. اذا غنوريكم هذا الفرق هذا. الا جبنا حنا هذا الموس هذا، الا درنا هنا بحال هذا الشكل، ها هو كيوريكم ديك الفرق اللي كاين. اذا راه كيكون واحد اتساع هنا. هو هذا الاخ ديالنا شنو طرا ليه؟ هذا البوجي هذا بغى يركبو، قلبو بحال هكا، طاح ليه في الارض. اللي طاح ليه في الارض هذا البوجي هذا. اذا هذا البوجي ولا كيقيس ليه هذا الراس هذا، هبط هنا، ولا كيقيس هنا، ماشي كيقيس كاع، كان ها طلع واحد شويه، كطلع واحد شويه، ولكن قرب يقيس كيقطع عليه الموتور بزاف. ولكن البوجي ديالنا الا قاس هذا الراس مع هذا الراس هذا تلاقاو، اذا ما يديرش en marche ال moteur كاع. هذه اول حاجه. المهم الاخ ديالنا كطرا ليه هذه المشكله، طاح ليه البوجي وتلاقى ليه هذا مع هذا، تقرب يقيس ولا الموتور عنده كيقطع ولكن ما كيزيدش، ولكن لا قاس ما يديرش en marche ال moteur. واجي ثاني حاجة اللي ممكن يدير هذا البوجي هذا، بحال اللي قلتي كيكون هذا البوجي هذا في ال culasse، كيكون مباشرة مع غرفة الاحتراق. هذه البلاصة هذه وديك بلاصة الاحتراق كيكون فيها الوساخ ديال الزيت، ديال l'essence، ديال بزاف ديال الحوايج. الا هذا البوجي هذا طلعت ليه واحد الوسخة هنا وسدت لك هذه البلاصة هذه، هذه البلاصة جات مع هذه البلاصة هذه، سديت بين هذه وهذه، نفس الطريقة راه ما يديرش en marche ال moteur. الا كنتي غادي في الطريق ولا شي حاجة وطلعت واحد الوسخة هنا وسدش بين هذا وهذا، الفرق هذا سدش بيناتهم، راه خصك ضروري تتحل البوجي ديالك وتحيد ديك الوسخة وغادي يدير لك en marche ال moteur. والطريقة اللي كيديرها كتكون غادي كيوقف في بلاصة الموتور، ولكن تحل البوجي ديالك كتحيد ديك الوسخة راه سميتو غيدير en marche ال moteur بزاف. ولا بقى كيطلع ليه وسخ بزاف البوجي هنا، راه خصك تحيد ال culasse و nettoyer ال culasse من الداخل والبيستون ديالك من الفوق باش ما يبقاش يطلع لك هاد الوسخة هذه. المهم هاد جوج حوايج اللي كيديروها البوجي. مازال الحاجة الثالثة عاوتاني، هاد البوجي هذا الا شفتوا البوجي ديالنا هنا راه عنده واحد الرخامه هنا، غنوريها لكم باش تبان مزيان، بيضاء هنا الداخل، عنده واحد الرخامه بيضاء. الا شفتوا البوجي ديالنا، هاد الرخامه البيضاء هذه، هذه الرخامه راه لاصقه في ديك الداخل، ولكن راه بعيدة على الراس واحد شوية. هذيك راه كتزعزع وكتولي تهبط وتطلع. اشنو كيطرا لك؟ انت اللي كتحل البوجي ديالك كديري بحال هكا، كترجع لبلاصتها، كيبان لك انت البوجي مزيان، ولكن انت اللي كتركب البوجي ديالك بهذه الطريقة هذه. المهم جا واحد ال client وقفنا الفيديو. اذا كنا كنهضروا على هاد الرخامه هذه. اذا شنو كيطرا لك انت في هاد الرخامه هذه اللي كتقلب البوجي ديالك كتركبو لتحت، هاد الرخامه كتهبط وكتسد لك هاد البلاصة هذه. اذا الموتور ديالك راه ما يديرش en marche بالتاكيد. ولكن انت كتحل البوجي كتقولب، كديرو بحال هكا كترجع لبلاصتك، كديرو بحال هكا بغيت تركبو كتهبط لتحت. اذا انت هاد الرخامه هذه تبقى تقلبها حتى هي راه تحمقك حتى هي. المهم كان معكم خوكم شفيق. وبزاف ديال المشاكل كيدير هذا البوجي. المهم هذا البوجي هذا هذا هو المشاكل اللي يقدر يديروها، خصوصا البوجي الا كان واحد القضية نزيد لكم عاوتاني على حساب كنتي في شي بلاصة وسكتي الموتور ديالك وبقيتي بغيتي تجي démarrer، ما بغاش ي démarrer ال moteur، وحليتي البوجي لقيتيه فاسد بزاف، دير واحد القضية وغادي يخدم لك البوجي ديالك وغا dépanner راسك. هاد البلاصة لقيتيه فازقه، غتمشي تشوف واحد البوطه ولا شي حاجة، هاد البلاصة اللي ديرها على العافية مزيان تولي حمراء، يبرد البوجي ديالك، ركبو في الموتور ديالك، والموتور ان شاء الله غيدير en marche وغتمشي dépanner. والاخوان ديما يكون عندك bougie soupape، بقى تقلبوا في هاد الحويجات هادو. السلام عليكم، كان معكم خوكم شفيق. ما ننساوش تدعموا القناة يشوفوها بزاف ديال الاخوان يستافدوا منها، وكنعطيهم شي حاجة اللي ممكن تستافدوا منها. واحد التجربة اللي هي طويلة ديال 30 عام ما فوق، وحصل على ديبلوم، قرا عليها واحد العامين. والمزيان اي واحد يكون عنده شي محتوى اللي يستافدوا منه مرحبا به، حتى هو يستافد منه الاخوان. السلام عليكم، الله يسخر الجميع. كان معكم خوكم شفيق.